السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة فوكسا تيفي على اليوتيوب، وما ننساوش كذلك المنصات الأخرى تيك توك، تيليجرام، انستغرام، والمنصة الكبيرة والمشهورة فيسبوك. إخواني الكرام، معكم عبد الله من شركة الاي ستار. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى أنه تكونوا استفدتوا من الشروحات اللي كنقدم لكم على اليوتيوب. وإن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نقدم لكم اليوم واحد الشرح بسيط وخفيف كيخص كيفاش نديروا مفضلات، يعني كيفاش نديروا الفافوريات على ال satellite ماشي ال online TV او زينة تي في. فالطريقه جد سهله، ما عليكم الا تتبعوا معايا من الاول الى الاخير وغادي تستافدوا ان شاء الله دائما مع عبد الله، وخاصة مع اجهزة الاي ستار. نبداو على بركة الله. اول حاجة كنمشيو نضربوا ال bouton ديال ال fav او زر ال fav، ما كنلقاوش، كيقول لك no favorite program، يعني خاوية. فإلا لقيتوها يعني راه من قبل راه تصاوب لكم فافوريات من شي واحد اولا صايبتوه نتوما. فاول حاجة كنمشيو نديرو مني كنمشيو نهودو او ننزلو ال channels او القنوات، كنقلبوا على هذا المكان اللي هو favorites او مفضلات، نديرو OK. هنا كيف ما كتشوفوا في الفوق مكتوبة favorites، تحت منها كاينه all يعني الجميع. اش خصنا نديرو؟ حنا بغينا مثلا نديرو حنا favorites غير ديال النايل سات او لا هوت بيرد او لا أستا او اي قمر كتحتاجوه. يمكن لكم ديروا favorites جميع الاقمار، ولكن بغينا نعطيكم مثال مثلا ديال النايل سات. اش غادي نديرو؟ غادي نمشيو نديرو sat، غادي ننزلو القمر اللي بغينا مثلا النايل سات. من بعد كما كتشوفوا في الالوان تحت كاين الاحمر، خضر، صفار، ازرق، كاين فيهم ارقام. نتوما غادي تلقاو مسمينهم من الشركة par défaut، ولكن انا سميتهم لا ارقام باش تجيني القضية سهله، لان غنحتاجهم وغنمسح وغادي نكتب السمية اللي بغيت. علاش؟ لانه انا بغيت مثلا ندير قنوات مغربيه، قنوات فرنسيه، قنوات اطفال، قنوات رياضه، قنوات اسلامية، الى اخره الى اخره. كيفاش؟ فالطريقه جد سهلة. فراه المفضلات راه كاينين كثيرة، يمكن لكم غير تبقاو تدوروا بهذاك ديال الصوت غتشوفوها هي غتغير. شفتوا؟ يعني سهلة. حنا نرجعوا ال favori الرقم 1 هو اللي غنخدموا فيه. فانا مثلا بغيت هاد القنوات المغربية نلقاهم في ال favori، ما نبقاش نتعذب ندخل نقلب على satellite. اش غندير؟ غادي نمشي للتسميه اللي هي F1، يعني rename. غنضربوا F1 بهذا الشكل وغادي نديرو OK على الرقم 1 او الرقم 2 او اي بلاصة بغينا نديرو فيها ال favori. حنا غادي نختاروا مثلا الرقم 1، ديرو OK. هنايا بغينا اللغة، غادي نمشيو لل sub، غنلقاوها في ال télécommande هي subtitles او الترجمة او la language. غنديرو sub بحال هكا وغنديرو العربيه، نديرو OK. ولا غنديرو OK غادي نمسحو باللون الاصفر، غطير هذيك واحد، غنكتبو مثلا مغربية او لا قنوات مغربية، نديرو حنا مثلا مغربي، مغربية. ساهله القضية، فقط تبعوا معايا. ونديرو OK بالازرق كيف العادة للحفظ. صافي، ها هي ولات عندنا مغربية، يعني راه كيدعم اللغة العربية. من بعد غنبدا اي قناة عجبتني من القنوات المغربية غادي نبدا نضغط على الزر الاحمر من ال télécommande بهذا الشكل. ها انتم الاخوان وبداو غاديين مهودين. الا ما كانوش مرتبين عندكم غتقلبوا عليهم وغتجبدوهم وغادي تبداو تدخلوهم في ال favori. هو من الاحسن ترتبوهم في الاول باش تجيك القضية سهلة اخي الكريم او اختي الكريمة. كيف ما كتشوفوا فانا جميع القنوات المغربية هذه ما تابعش القنوات المغربية، غادي نرجع نكليكي على الزر الاحمر باش ندير لها مسح. اخوان الكرام، ها انتم كتشوفوها مولاو في ال favori. غادي نديروا خروج اللي هي exit من télécommande بهذا الشكل، كيقول لك wait please، يعني انتظر قليلا. غنديروا خروج وغادي نمشيو نضربوا دابا الزر fav. ها انتم الاخوان ولات عندنا رقم 1، ها هي OK، وغنلقاو القنوات اللي درنا لهم favori. اخواني الكرام، كان معكم عبد الله في شرح بسيط وسريع، كنتمنى انه يعجبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم. ونتمنى انه ديروا لنا شوية ديال الدعم ولايكات ومشاركة الفيديوهات في الفيسبوك الى اخره، او عبر الواتساب والاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم. وهذا راه يعني هذه راه قناة هادفة، وهذه مواضيع مهمة جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.